وانت سيدنا الله ينصرك. هادو هما ابناء المنطقه، وهادو هما ولاد الدوار. هادو ها سيدنا، هادو هما اللي عطيتيهم، هادو هما اللي عطيتيهم. من انت راه كتعرف دوك الناس كلاونا وحقرونا. انا هو الانسان اللي مشى للحانوت ديالو، ضربت شهر ديال الحبس ظلما وعدوانا. انا مفرش عيز الزبل وقاعد تنترزق الله، واخا ضيعوني في الحانوت ديالي وضيعوني في الرزق ديالي، امام الله تعالى عز وجل ما غناخذ الحق ديالي. سيدنا ما قالش هذه الحالة هكا، سيدنا قال لاولاد المنطقة هما اللي استافدوا، وحنا ولاد المنطقة وبالحانوت ديالي وبالرزق ديالي وضحت ريبوا لي الحانوت وصلت من شهر ديال الحبس. هو راه ما استافد والو، زادوا خلق في الدوار جديد وداو لهم مبادرة ديال 64 واحد. انا هو واحد من 64 استافدناش من الدوار هذا. كاين الله كبرنا تعالى على وهذا يدو السيد تنعرفوه كيلوح الناس اللي ضايعين. حنا كنطلبوا الله تعالى ياخذ الحق. هذا الراجل كبرنا على يدو في الدوار جديد. كنطلبوا الله ياخذ خرجنا الحق. كيس الله ما دينا تعالى لا عز ريال لا وجل. جوج. كنطلبوا الله تعالى عز وجل ياخذ الحق في الناس اللي تعداو عنا وداو لنا رزقنا. الله يلعن اللي من كان حيلهم المباشرة. السباب. وباقي لحد الان كنتحدى عباد الله، اي واحد قال شي حاجة يجيني عندي مرحبا به. انا في السوق ديال حي الرحمة جالس، والله ينصر سيدنا وعاش سيدنا من طنجه حتى للقويره. الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا.